شيله لمدة 10 دقائق ايش اربع سيارة. هاي يعني حجي والله سيارة تكسر 2020 zero، شيلها لمدة 10 دقائق واعطيك سيارة. يلا يلا تعال جرب. يلا شيل اطلع. 10 دقائق شيلها واعطيك سيارة. سيارة 2020 اصطبها يجي. سيارة zero 2020. يلا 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 جرب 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 جرب. مالك اعطينا مجال شباب، اعطونا مجال. جرب. ما يقول ما لها مطلب شلون؟ ما علي علاقة، شيله واربح سيارة 2020. ايش لعب ايش لك عليها ايش. فقراتي. يلا يلا شيله واربح سيارة 2020، شيله واربح سيارة 2020، شيله. ارفع. ما تنقلب والله، شيله وشيله. شيله واربح سيارة 2020، سيارة 2020. هذا بطل مال حديد، هذا بطل لاعب حديد. بس دقيقة، إذا يشيل السمكة يجي لمدة 10 دقائق. السويج السيارة 2020 اللي هو حلال سلال. من تسوي بيدك؟ لحق علي. ايش 10 دقائق قريبا. يلا. يلا. دقايق. يلا. يلا ايش حاشك؟ لا ترجع. أوه! والله عيب. والله عيب على الحديد. والله عيب. هذا الحديد وينه؟ وين الحديد؟ هذا الايلون. ايه خلف جديد. سيارة 2020 للمرة الثانية، ثاني متسابق يخسر. اللي يشيل هاي السمكة لمدة 10 دقائق. سيارة تاكسي 2020 zero من ابو جنة وبخير ما يصلي على محمد. اليوم من الموصل الحبيبة، قلب الحضارة وعراقة التاريخ. يلا ثاني متسابق ركز. الشيلة ثالث، الشيلة هيجي لمدة 10 دقائق. سيارة بسويتشة تاخذ zero. ما من هنا رايح 3 شهور. ركز لي، شيلة يجي 10 دقائق هاي قدام السينما. المشكلة ما تنشال. انا وين اقدر؟ هاي تنشرب بطلة بطلة تنشرب بطلة تنشرب. ايه ايه يلا. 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 بطل. واحد، بطل. اثنين، شيل. ثلاثة. راح يوقعها. يلا. يلا. يلا سيارة 2020 اعطيك والله لا اشيلها. سيارة هذا الثالث خسر. سيارة 2020. هل من منافس؟ هل من منافس؟